السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى السنة أولى بكالوريا المسلك الدولي. إن شاء الله اليوم في هذه الحصة غادي نشوفوا واحد التمرين، واحد ليكزارسيس اللي فيه دي كيسيون اللي تيتحطوا في الدوفوار سيرفيي. داكوغ دونك على بركة الله. soit A et B, 2 points du plan B. Construire, donc ما كترش في لي دوني اللي تيهمني هو لي تكنيك اللي غادي نشوفو في هاد لي 3 كيسيون. Construire E le barycentre ديال 2 points. هاد الكيسيون تتعطى في الدوفوار. داكوغ خاصك تعرف ديال لا كونستركسيون ديال الباrycentre ديال 2 points ولا 3 points. C'est la même chose. Donc première question، باغي ننشأ انا E الباrycentre ديال AB، شنو تنمشي ندير؟ كن on a غنكتبها E شناهي هي الباrycentre ديال A1 B3. Alors, d'après la propriété caractéristique, d'après la propriété caractéristique, on a quel que soit أي نقطة كاينة في لو بلان، كنجمع لا somme ديال هاد لي كويفيسيون 1 plus 3 c'est 4 وكندير M E. داكوغ لا somme ديال لي كويفيسيون 1 زائد 3 شحال هي 4 مضروبة في M الباrycentre اللي هو E إيكال كناخد هاد الكويفيسيون نضربو في MA، واحد MA هي MA داكوغ بلوس هاد الكويفيسيون 3 فوا MB 3 MB. Très bien. Pour بعد نشدد M غومبلاسيها بشي بوان، ومن الأحسن هنايا نغومبلاسيها غير بلي بوان اللي عندي هنايا. أنا نقدر نغومبلاسيها مثلا B داكوغ أولا أ، إما غومبلاسي M B ولا أ. باش إلا غومبلاسيتي M B أ غادي طير ليا هاد الفيكتور، غتولي أ هي الفيكتور نيل غتمشي هادي، يولي عندي غير 2 فيكتور غادي يسهل ليا نشأ هاديك البوان. وإلا غومبلاسيت M B غتمشي ليا غتولي عندي هنا B فيكتور B اللي هي الفيكتور نيل غتمشي هادي يبقى عندي غير هاد 2 فيكتور غادي يسهل ليا نشأ E. دونك ناخدو باغ اكزومبل B pour M égale B. On aura quoi؟ غتولي 4 BE فين ما لقيت M نعوضها ب B إيكالا B فيكتور بي أ. أما هنا فيكتور B راه هي الفيكتور نيل، دونك بلا ما نكتبوها نكتبو غير هادي. سيتادير كوا؟ سيتادير هنا نقسمو هادو بجوج على 4 غتولي فيكتور B كتساوي هادي على 4. نقدر نكتبها كوم سا 1 sur 4 BA. داكوغ فوالا. اولا نضرب هنا في 1 sur 4 باش تمشي ليا هاد 4، ونضرب هنا في 1 sur 4 غنحصل على هاد الفورمولات. هادي غادي تساعدني باش ننشأ ليا دغيا بي او. دونك عندي قال لي 2 بوان، ننشأ واحد البوان ا هنايا وننشأ واحد البوان، ومن بعد نقسم هاد القطع 4 القطع. كننشأ ميليو ومن بعد هنا ننشأ الميليو ديال هادا يكون الميليو، وها هما 4 القطع متقايسين بي او ها بي او بي ا فيكتور بي ا هي هادي. دونك لي دو فيكتور غادي يكون عندهم ميم سونس لأن هاد العدد راه بوزيتيف. بي او غادي تكون اكزاكتوم في هاد البلاصة هادي هي او. شوف بي او تتساوي الربع ديال بي ا، بويسكو هذا بوزيتيف هاد لي دو فيكتور غادي يكون عندهم ميم سونس. شوف بي او بي لا ديسونس بي او راه كتساوي الربع ديال بي ا، هي واضحة هنا. اللي ذكي شنو تيدير؟ كيمشي ياخد هاد بي ا كياخد فيها 4 سنتيمتر وغير بالتدريج دغيا تيقسمها 4 القطع، ما تيستعمل لا بركار لا حتى حاجة. كتولي عندك هنا 1 سنتيمتر 1 1 1، اولا تياخد كاع هو 8 تجيك 2 داكوغ. يكون هداك الشيء تري كلير وتتكون نشأتي بسرعة ما تضيع لا وقت لا والو. بالنسبة لدوزيام كيسيون، ديتيرمين لونسومبل دي بوان ام كي في هذا ديجا شفناه في واحد الفيديو. دونك كنمشي نشوف الغولاسيون اللي اللي تيحققوا هاد لي بوان ام.
دونك قال لي détermine l'ensemble du point M كي فيريفي غير تشوف واحد لا نورم ديال واحد ليكسبرسيون كيساوي عدد نعرفها تكون ساكن. هنا شنو تنمشي ندير؟ كنمشي ديما نجمع هاد الكويفيسيون هاد تنلاحظوا هنا بعد هاد لي دو بوين عندهم ميم او لي دو فيكتور عندهم ميم اوريجين. واحد زائد ثلاثة هنا بحال عندنا واحد ام ا، هاد واحد زائد ثلاثة شحال تتساوي؟ 4. دونك ديفيرونس. طيب يمكن ليا نهضر على الباريسونتر ديال لي دو بوين ا بي ا كويفيسيون ديالها واحد و بي الكويفيسيون ديالها 3. دونك سيبوزون جي راه هي الكويفيسيون ديال هاد لي دو بوين، يمكن ليا نعوض ام ا زائد 3 ام بي باش بلا سوم ديال لي دو كويفيسيون، يعني واحد زائد ثلاثة اللي هي 4 مضروب فوا ام باريسونتر ديال ا بي. نسميه مثلا جي، تكون غتولي عندي 4. هادشي كيساوي لي 4 ام جي فيكتور ام جي بطبيعة الحال. صافي وتنكمل. دونك شنو نجي نكتب هنايا؟ انا او بيان نشوفو بعدا قبل ما نكونسيديري هاد نشوف واش كاينه شي بوين اللي هي الباريسونتر ديال ا واحد بي 3. هي هادي، هي عندي في الكيسيون واحد خصني ديما نرد البال. هي الباريسونتر ديال ا واحد بي 3. دونك ا و بي راه عندهم باريسونتر اللي هو دونك شنو نجي نكتب هنايا؟ غنكتب انا شناهي؟ راه هي الباريسونتر ديال كوا؟ الباريسونتر ديال ا واحد بي 3. داكوغ. دونك d'après propriété caractéristique، يعني من الأحسن نكتبها d'après la propriété caractéristique du barycentre. شنو غيكون عندنا؟ غنجمع هاد لي كويفيسيون واحد و 3 شحال تولي عندنا؟ هي 4 ام او إيكال 1 ام ا اللي هي غتبقى ام ا فيكتور ام ا بلوس 3 ام بي. ابخي شنو ندير؟ هاد ام ا بلوس 3 ام بي هي اللي عندي هنايا، غادي نمشي نغومبلاسيها بهادي. يا هنا لا نورم ديال ام ا بلوس 3 ام بي égal à 12. C'est équivalent de dire غادي نمشي لهاد ام ا بلوس 3 ام بي اللي هي هادي نغومبلاسيها بهادي. شنو تولي عندي؟ لا نورم ديال 4 فيكتور ام او égal à 12 اللي عندي هنايا. اي بار لا سويت ملي تيكون عندنا عدد مضروب في فيكتور كنحيدو هاد لا نورم و تنحيدو هاد السهم، تتولي عندنا سولمون واحد ديستونس. داكوغ 4 ام او ايكال 12. هي ابخي خاصها ضربها نتخلص منها نقسم كلشي على 4. هادي على 4 هادي تبقى لي ام او ايكال كوا؟ ايكال 3. دونك دابا شنو لا ريبونس اللي غادي ندير هنا؟ alors l'ensemble du point M et le cercle de centre E est de rayon 3. هادي هي لا ريبونس تكتبها كنكتبوها هنايا. alors l'ensemble du point M et le cercle du centre E est de rayon 3. نتوما غتكتبوها بلا ما نضيع الوقت. Question 3, on se pose un D A2-1, B02, détermine les coordonnées de E. E شنو هي الباريسونتر ديال A1 B3. دونك كنستغل هاد المعلومة هادي. أنا نعطيكم غير الفورميل ونتوما غادي تحاولوا تجاوبوا الله يرضي عليكم. نعطيكم غير الطريقة كيفاش ونتوما راه كالكول وتكملوا. دونك عندي E أنا كنهضر على الكيسيون 3. هي الباريسونتر ديال اش؟ ديال ا. ديجا عندي الباريسونتر ا واحد بي 3. ا واحد بي 3. داكوغ مزيان. دونك الا كتعرف هي الباريسونتر ديالها ا واحد بي 3، الوغ اكس شنو غتساوي؟ نجي ديريكتمون نعوض، ناخد هاد الكويفيسيون ديال ا اللي هو واحد فاش نضربو في لابسيس ديال ا. شحال لابسيس ديال ا هنا؟ راه هو 2 بلوس الكويفيسيون ديال بي اللي هو 3 في لابسيس ديال بي اللي هو شناهو؟ هو 0. وعلاش نقسم على لاسوم ديال لي كويفيسيون 1 بلوس 3 سي 4. إيكغيك او دو ميم فاسون غنقسم على لاسوم ديال لي كويفيسيون اللي هو 4 ونشد هاد لو كويفيسيون 1 فاش غيتضرب؟ غيتضرب هنا إيكغيك. دونك غنهضر على لي زوردوني، نضرب في 1
كويفيسيون ديال ا اللي هو 1 كنضربو في لوردوني ديال ا. شحال لوردوني ديال ا؟ راه هو موان 1، ها هي فين هي، بلوس 3 مضروبه في لوردوني ديال بي اللي هو شحال 2. صافي ابخي تنكمل انا نجاوب على هذه اللي نتايا 2 هنا 0 2 sur 4 2 sur 4 الى اختزلتوها تبقى لكم 1 sur 2. هنايا موان 1 6 دونك غتخرج لنا 5 sur 4. صافي ها هما لي كويفيسيون لي كوردوني حنا لقيناهم. صافي على فين شنو تكتب لي كوردوني ديالها هي 1 2 5 sur 4. فوالا اون ا تيرميني لا ريبونس. دونك نتمنى شير زعليف انكم تكونوا استفدتوا من هذا التمرين، وبالتالي تكونوا استفدتوا عبر هذه المجموعه ديال لي زيكزارسيس اللي درت في الباي سونتر، باش ان شاء الله انكم تبداو تخدموا لي زيكزارسيس وما تبقاوش تخافوا من هذا الدرس. الي تري سامبل ما فيهش شي صعوبه. داكوغ تكونوا ضابطين لي ديفينيسيون ديالكم، وتكون تتعرف تمانيبيلي غولاسيون تشارم مزيان. صافي الامور ديالك راه تكون مزيانه. داكوغ يلا السلام عليكم.